آمين آمين آمين
يعني ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا واكفنا كل أمر مهمنا وكن لنا مؤيدا وناصرا. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم في كل مكان يا رب العالمين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا. آمين. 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 سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.